يقول يا الزمان الشين وين أصدقاء نصف الطريق، غير الوجهة وطفوا قناديل الثقة، وإن سألت أطلالهم جاوبت خبرك عتيق، شمسهم غابت إلى عاد شمسك مشرقة. وإن سألت أطلالهم جاوبت خبرك عتيق، شمسهم غابت إلى عاد شمسك مشرقة. خابر المحزم من أول من العدة يضيق، وتالي المحزم تقطع ولا عاد في شقة. أشهد في القلب من الأصدقاء جرح عميق، واشهد في الحلق عبرة وفي الصدر شهقة، واشهد الرجل المقفي سراب يستسيق، واشهد حبل الرجاء مثل حبل المشنقة، واشهد بعض الجفا حق واني بحقيق، واشهد ان محق على كل من فيه محقه، واشهد بعض الجفا حق واني بحقيق، واشهد ان محق على كل من فيه محقه، واشهد ان الصدق ما عاد خلالي صديق، واشهد ان المجتمع من كذب له صدقه، واشهد ان بعض العرب تغرقه صبة بريق، وان بعضهم لو يهجده قنيف مغرقه، واشهد ان بعض العرب تغرقه صبة بريق، وان بعضهم لو يهجده قنيف مغرقه. قطع الله حبل من لا جعل حبله وثيق، ويتنكس من شداده وللهجن عرقه، يا وجودي وجد مقفن ولحقوه اللحيق، والردي الحظ عواد وهم بندقه، ويا سموم القيض ما عاد به غصن وريق، آخر غصون الصداقة نهار مسحرقه، خبرت طلقتهم يوم أنا حر طليق، والردي مثل المرة شاهدين وورقه.